أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نوراني قاعدة lesson number 2 مركبات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام حاء لام ألف باء لام باء كاف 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 باء كاف باء كاف ألف كاف ألف باء كاف تاء تاء كاف ثاء باء تاء ثاء نون ياء باء ألف نون ألف تاء ألف ياء ألف ثاء ألف باء سين ياسين نون سين تاء سين ثاء سين ثاء جيم تاء حاء نون خاء يا حاء باء جيم يا ميم باء ميم نون ميم تاء ميم ثاء ميم باء ياء ياء نون ياء تاء ياء ثاء ياء نون باء لام تاء نون لام باء ياء لام ياء تاء لام ثاء ثاء لام نون باء نون باء نون نون تاء ياء نون ياء تاء نون ثاء ثاء نون جيم حاء خاء حاء ثاء خاء باء جيم تاء تاء حاء تاء يا جيم باء باء خاء تاء تاء هاء باء تاء يا هاء تاء هاء نون تاء هاء يا هاء باء باء هاء ألف باء هاء
دال ذال جيم دال خاء ذال راء زا جيم راء خاء زا راء زا يا راء يا راء تا زا سين شين سين لام شين لام صاد ضاد طاء ظاء صاد باء طاء باء ضاد ألف ظاء ألف عين غين همزة عين زاء غين راء صاد عين ضاد غين باء عين دال تاء غين ذال همزة ألف همزة واو همزة ياء فاء قاف واو قاف واو فاء واو فاء قاف لام قاف فاء لام يا فاء ميم ميم حاميم لام ميم تا ميم تا